Oui، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي. دوك نروح لكم les prix تاع les marmites كما راكم تشوفوهم، les modèles، وريلهم bien les modèles. ال rose هذا الموديل باش بزاف تقساوني est-ce que كملوا، est-ce que مازال، راه مازال كاينين. ها هو 252، هذا الصغير، هذا جاي شوية large، ديال 310 mille، 310. راه كاين كذلك هذا الكبير، كبير كاع، ديال 350 mille، 350 الف. ها هو كبير فوق، مرحبا. هذا جاي شوية plat، 310 mille، 310 الف، تاع تمر، حاجة خفيفه. كاين كذلك عندنا فيه الكسرونه تاعو، ها هي 210، 210 الف، ها هي solide bien، 210 mille، voilà. كذلك كاين المقله تاعو، نوريوها لهم مقلتو. باش ندير هكا، هذه المقله دايرة 310، 310 المقله تاعو كذلك. ها هو الموديل، ما شاء الله، بارك الله فيكم، مرحبا بكم. هذا 310 mille. كذلك راه كاينه فيه la gamme تاع هذا ال rose، راه فيه كلشي صافي. اللي يحب يدي la série complète normal يجمع la totale، يحب ينقص كيما نقولوا par exemple différence بين هذا ولا ينقص normal. كاين deuxième la série، كاين عندنا هذا ال modèle friteuse دايرة 260 الف، هاي بالشبكه تاعها تاع les frites، بوراك ودير رمضان ربي ان شاء الله مع بدايته، داير le prix 260 الف. كاين هذا الصغير 178، المتوسط 215، والكبير 265 الف. مرحبا بكم. كاين كذلك la série تاع كسارين 368 الف، série complète. نروحو لكم هذا le nouvel arrivage تاعنا اللي دخل البارح، نعطيكم les prix تاعو 355، série complète 24 سنتيم، 355 هذه. سلام اختي، لاباس؟ الحمد لله لاباس، مرحبا بك. هذه la pièce 355، موديل ما شاء الله. كذلك كاين هذا 418، الكبيرة تاعها ثاني، حاجة extra، هذه تاع l'Espagne، هذو les modèles c'est l'importation. وكاين هذا 488، هذا le modèle ثاني جاي large، ما شاء الله، مرحبا بكم. ها هو le modèle، هذه موديل جديد. كذلك عندنا فيه المرميطه تاعو، هذه ثقيلة ماشي ثقيله، الله يبارك، ثقيلة ما شاء الله، داير 545، 545 الف. هذا le modèle ها هو جاي top simple modèle، مرحبا بكم، 545. كذلك كاين هذا، ها هو 375 الف، ها هو الموديل 375. وكاين هذا 438، هذا le modèle 438 الف، الموديل الثاني ما شاء الله عليه شباب. نروحو لكم لل plat هذا، طيبوا فيه مسمن، محاجب، ديروا فتشوا فيه tout، modèle شباب فوق النار، ديال 495 الف، ماشي كبير وماشي صغير، sur le feu يجي normal. ال dimension تاعو فيه 35 sur 20، 35 sur 20، 35 على 20، اللي يعرفوا les dimensions، modèle ما شاء الله. كذلك la série noire هذه فاني شباب بزاف، هذا الموديل ديال 325، هذا 325 ها هو. وكاين هذا كبير، ها هو ما شاء الله عليه شباب بزاف، le prix تاعو 398 الف، هذا 5.8 لتر، تسمى نقولوا قيس 6 هذا 6 لتر، هذا كبير ما شاء الله. وكاين الصغير تاعو هذا فيه 3.5، 3 ونص، صافي عائلة صغيرة يخدم عادي. مرحبا. نروحو دروك la suite، la suite، la suite، نقدروا نديرو هذا هنا نزيروه. كاين هذه la série complète ديالها 2,230,000 كيما راهي، mais série الله يبارك extra extra extra، غير ما شاء الله. ها هو الموديل، المرة الجاية ندير لكم balance باش تعرفوا فيه شحال فيه les grammes، شحال يرفدوا الميزان، باش بزاف يسقسوا est-ce que ثقال est-ce que خفاف. كاين عندنا la série هذه راها كاينه منها كذلك الصغير، وفيه هذا وفيه هذا. voilà زريخه، مرحبا بكم. ها هو الموديل 565 الف، هذا الموديل جاي ثقيل ما شاء الله، ها هو جاي خشين بزاف. كذلك كاين عندنا فيه في هذا جاي plat تاعو كما هو داير 765 الف، 775، هذا الموديل بزاف، مرحبا بكم. كذلك راه كاين تاعو في ال large، ها هو جاي غادي تاع دولمايتو، مرحبا بكم، داير 680 الف، موديل شباب. عندنا هذه la gamme الكحله كذلك راها كاينه وقت الطواجين وقت المراميط الطياب، هذا 380 الف الصغير، 380. كاين الكبير تاعو داير 515، 515 الف، même يرفد لكم دجاجه عادي normal، يرفد bien. وكاينه المرميطه تاعو قدره هكا، هذا الموديل دايرة فيها زوج كساكاش، دايرة 1,105,000، هذا الموديل، مرحبا بكم. ها هو. ماشي بنحب نحكم هذا الموديل. كذلك كاينه ديروا لهم كسكاس تاعو تاع les pâtes. هذا الموديل ها هو تاع les pâtes، ها هو هذا الموديل، مرحبا بكم. كذلك عندنا des séries في ال rose كيما هكا، نروح نكملوا لهم من زريخه. قدره كبيرة في ال rose، عائلة كبيره، 565 الف ترفد ما شاء الله، فيها normalement 10 لتر، 10 رواتب. وكاينه صغيرة هذه nouveau marié، عائلة صغيره، 435، مرحبا بكم. ها هو le modèle ما شاء الله، شباب simple مطبوع، مو كبير مو صغير. كاين هكا كذلك عندنا هذا في الشاف ثاني حاجة شباب، الله يبارك فيك. ها هو الموديل، فيه كبير وفيه صغير، simple le prix تاعو. الصغيرة فيها 4 لتر دايرة 185، وكاينه كبيرة تاعها فيها 6 لتر دايرة 215، 215 الف، مرحبا بكم. ها هو هذا le modèle، هذا le prix. ها كاين هكا في الباج شفتوهم déjà تاع 6 رواتل 368 وتاع 8 رواتل 415 الف، modèle simple شباب. la série rouge هذه راها كاينه complet، le prix تاعها 740 الف كيما راها، فيها طاجين كبير، طاجين صغير، المقله والكسرونه solide ما شاء الله. هذه la série والمليحه فيها شدي هكا زريخه، المليحه فيها ال coupe تاع الطاجين الكبير يجي المقله une fois pour toutes. voilà ديال 740 série complète، طاجين كبير، طاجين صغير، مقلة والكسرونه. كاين série هكا هذا الموديل، كاين هذا le choix. نذكر les prix تاع les porte-manger، يجبدوا السخون والبارد تاع la soupe تاع هكا، واحد يكون مريض، واحد يكون يقرا، واحد يكون يخدم. voilà هذا le modèle فيه 3 étages داير 175. شدي هكا زريخه، ها هو الموديل الاول جاي لداخل inox صافي ما يتصداش ويشد سخون en plus de ça. ها هو الموديل، تبغوا تنيتوايوه facilement ما يعيكمش. ها هي تفتحوا deuxième، ها هي من هكا، ها هي تنفتح ثاني كما هي، زيدوا ثاني تحتها كيف كيف ثاني تنفتح كما هي. ها هو الموديل ثاني troisième، تبغوا تستعملوها غير deux étages، ما يكونش عندكم par exemple ماكله بزاف، تبغوا تستعملوها عادي، تقلعوا هذه هكا. voilà ها هو الموديل، مرحبا بكم. le prix تاعو شحال؟ 175 الف، فيه 3 étages، فيه les couleurs بزاف. عطيني هذاك، ها هو الموديل شباب ما شاء الله، 175 في هذه la couleur شابه، في هذه شوفوا الله يبارك. موديل شباب بعد نتاي، ها موديل ما شاء الله 175 الف، فيه deux couleurs. كاين هذا الموديل كذلك هو فيه deux étages ديال 118 الف، 118 الف deux étages، في هذه la couleur شابه هاي ما شاء الله. كاين هذه la couleur، ها هي la couleur 118 الف، مرحبا. شوفوا كيف ديروا فيها اللون تاعكم. voilà fruits de mer la soupe اللي فيها غير حاجة بزاف رمضان. كاين هذا الموديل 98 الف، هذا يرفد ما شاء الله، بقاو يشتم يحوسوا يقول لك حاجة شوية تجي غبية، هانا جبناها لكم. شدي هكا نورو لهم، نديروا له morceau دجاج ولا نديروا salade ولا وهنا نديروا la soupe، يكون واحد ي consommer بزاف. مرحبا بكم. كذلك عندنا هذا le côté فيهم غير couleur واحده، couleur واحدة هذه de même couleur، ما فيهمش les couleurs هذو، ها هما كاين les couleurs. مرحبا بكم. كاين هذا الموديل داير 155، في هذه la couleur في ال rose وفيه blanc بال vert. voilà ديروا داخل هنايا، وهنايا ديروا كاش حاجة صغيرة هنايا، تشكشوكه ولا حاجة. مرحبا بكم. 155 ها هم les deux couleurs. كاين هذا le modèle كذلك دخلنا جديد فيه les couleurs. le prix تاعو le prix داير 55، prix مليح symbolique مش غالي بزاف. روهم لهم كنحصلوا نتخبروا بخير. زودي حاجة توريهم نوريهم. سلام madame، ça va؟ راكي مليحة؟ لاباس؟ غاية صحة. مرحبا بك عندنا. عجبوك les produits شوية؟ ما شاء الله. الله يبارك فيك، مرحبا بك. هام les couleurs نفتح منها batterie séparée. ها هو ما شاء الله ترفد bien deux bols تاع la soupe ولا ياكلوا فيها الواحد كلها. استعملها غرفيه، استعملها porte-manger. هذا الموديل le prix تاعو 55. ان شاء الله تكونوا فهمتوا bien. كملنا منا c'est bon، منا c'est bon، منا c'est bon، منا c'est bon. نروحوكم من هذا le modèle شباب تاع les enfants، جاي bien fini موديل 45. même هكا واحد c'est pas obligé enfant ولا كاين هكا فان. ها الموديل شباب، تاكل به في الدار، تغطي به la soupe تاعها، و même temps فين كي تخرج ديرها معاه. مازال يخدم على هذا ثاني. كاين هذا الموديل كذلك، ها هو الومنيوم هذا، تحطوا لهم nécessaire ولا تحطوا لهم شي salade ولا حاجه، thon ولا. ها هو هذا الموديل، فيه bleu وفيه ال rose، هنا ال rose تاعو. مرحبا بكم، داير 75. هادو les modèles. عندنا كذلك هذا le modèle هكا داير 135، فيه deux étages aluminium، في هذا وفي هذا. تبغي تستعملي deux ديري deux، تبغي تستعملي وحده تستعملي وحده عادي. ها هو الموديل، راه جاي الصيف ان شاء الله، نكتب ربي خرجه في ربيع مارس. اصحاب العمرة ثاني يدوا معاهم كيروحوا الاحرام، يدوا ماكلتهم معاهم. كاين هذه la couleur، كاين هكا وكاين هكا، ها trois couleurs. الى هنا كملنا les porte-manger كما راكم تشوفوها، les modèles مع les prix. وهنايا كاين les cuillères، بزاف les modèles les cuillères، كل واحد واش يبغي. كاين ال rose، كاين bois، كاين ال noir، كاين ال blanc، كاين inox، كاين سيراميك، كيما تبغوا. نروحو لكم les prix تاع les assiettes. عندنا هذا l'ensemble complet، فيه six bols، 3 في blanc و 3 في ال noir، ها هما. فيه six creux، 3 noirs و 3 blancs. فيه six plats صغار، ست اطباق صغار، 3 كحلين و 3 بيضين، وستة كبار، 3 كحلين 3 بيضين نفسهم. وفيه une soupière بال couvert تاعها باش تبقى لكم la soupe سخونة والحريره والشوربه. مرحبا بكم. ensemble complet يجي في la boîte ديال 5300، 530 الف، 26 pièces. مرحبا بكم. عندنا deuxième modèle هذا، فيه كذلك 6 6 6 6، chacun 6، à part les couleurs toujours 3 3 3، يجوا variés، ديال 4300، 430 الف complet. هذا في بلاصة la soupière saladier، وفيه واحد rectangle تاع la salade، تاع hors-d'œuvre et tout. مرحبا بكم، deuxième modèle. كذلك هذا le modèle مشرشف، هذا جاي simple، فيه chacun 6 6 6 toujours، فيه 25 pièces، ديال 3700، 370 الف، service complet كما راكم تشوفوا فيه. مرحبا بكم. ها هو عندنا هذا le modèle ثاني، بزاف demandé عندنا، trop demandé، باقي فيه le dernier الاخير، ديال 545 الف، service complet. شافيه، فيه 6 les bols، فيه 6 les creux، فيه 6 les plats صغار وفيه 6 les plats كبار. هذا le modèle même temps فيه deux ovales، واحد كبير وواحد صغير. ها هو حاجة صغيرة وها هو حاجة كبيره، les deux ovales. مرحبا بكم. هذا le modèle 5450، 500 545 الف. عندنا كذلك، رجع غير شوية غير شوية غير شويه، نقول لهم les soupières. هذا الموديل 370 الف، فيه six bols، six plats صغار، فيه six cuillères وفيه soupière تاعو. هذا الموديل ها هو، مرحبا بكم، ديال 3700، 370 الف complet، service complet. soyez nombreux، مرحبا بكم. ها هو le modèle. عندنا هذا الموديل داير 2990، 299 الف، service complet. dessin كيف كيف، à part les bols يختلفوا، les assiettes يختلفوا، la soupière تختلف في la forme تاعها، le prix ناقص عليه. ها هو différence، je préfère que هذه شابه، نقص على روحي à part ذيك، وكل واحد وش يعجبو le modèle. ها هو le modèle وانتم شوفوا، 299 الف بغرافاها، 370 الف بغرافاها، وكل واحد يختار واش راه حاب. مرحبا بكم. كذلك عندنا في les soupières كاين هذا الموديل داير 245 الف complet، 245، soupière بغرافاها ب les bols تاعها، راكم ب les assiettes تاعو. ها هو le modèle جاي simple، وها هو le modèle جاي simple. هادو بزاف يدوهم les cadeaux، وكل واحد واش يحب يديه لدارو ال cadeau كما تبغوا نتوما. جاي simple. مرحبا بكم، 245. كذلك مورا هذا عندنا هذا le modèle، هذا داير وحدو داير 158، 158 الف هذا le modèle. مرحبا بكم، ها هو ما شاء الله عليه، مرحبا. كذلك كاين هذا الموديل داير 110 هكا، 110، هذا le modèle ثاني شباب، ها هو 110 الف. مرحبا بكم. كذلك كاين هذا 115، وكاين هذا noir 120 ب la couverture تاعها. هذا le modèle 158 ب le plateau تاعو هكا، يخرج مع هذا ال service ويخرج مع la soupière. شيوات استعملوهم كما تحبوا نتوما، complet 158. كاين هذا الموديل 290 الف complet بغرافه، la soupière هذه 90، هي شابه simple ما شاء الله، 290 الف. كاينه المتوسطة تاعها، le prix تاعها دايرة 95، 95 الف. وكاينه الكبيرة تاعها دايرة 115، 115 الف. مرحبا. هذا le modèle 115000، هذا 155 الف، هذا 24500 la pièce. ها هو 24500. وكاين هذا complet 155، 155 الف ازوريخه، 155 الف complet. هذا le modèle ها هو. كاين les tapis، راك تجي صور الطابيات. كاين هذا الموديل 158 complet كيما راه. كاين هذا le modèle وحده هكا individuel داير 25000، وكاين le plus large تاعو تاع la soupe داير 28، 28000 هذا الموديل. مرحبا بكم. même كاين هذا le modèle 158 كيما راه، 155 complet blanc. هذا هما les modèles. Les plats au four راهم عندكم le choix بزاف les plats au four، après ندير لكم فيديو عليهم. Les assiettes كيما راكم تشوفوا عندكم ثاني le choix بزاف les assiettes، راهم كاينين les modèles، كل واحد يشوف واش راه حاب، واش راه باغي، على حسب budget تاعو. Luminarc simple، l'Arcopal. كاين هذا ثاني شباب demandé بزاف، هذا الموديل عندنا très demandé بزاف. روحوا لكم les prix تاع هذا le modèle. هذا ديال 22000 creuse، هذا في المدور 22 وال carré 20000. كمل لنا. كاين هذا 46، 46000. كاين هذا 20000، 20000. كاين هذا 22 وكاين هذا 20000. الكبير تاعو ما شاء الله 20000، 20000. كاين هكا 24، كاين في la couleur كيف كيف. كاين هذا Luminarc منا مع les prix راهم هذا تشوفوا فيهم. هذا gris راه disponible. الى هنا نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.